إذا بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم جمعية مدرسي علوم الحياة والأرض بالمغرب فهي تنخرط مع الجامعة الملكية للرياضة المدرسية في هذا النهائي من أجل أن تضيف على هذا الحدث الوطني صبغة بيئية من خلال هذه الزيارة اللي اخترنا أن يقوم بها المشاركون جميعا لهذه المنطقة ذات الأهمية الإيكولوجية والبيئية، واللي حاولنا من خلالها أولا تكون متنفس لهؤلاء التلاميذ الذين يخوضون غمار المنافسة، وكذلك من أجل أن نقوم بإدماج مجموعة من القيم البيئية مثل التعامل مع الثروة المائية، مثل الحفاظ على نظافة الأماكن السياحية، وكذلك تعرف على التنوع الجيولوجي والبيولوجي لهذه المنطقة، منطقة الزرقاء التي أصبحت اليوم تعتبر وجهة أساسية في السياحة المغربية بمدينة تطوان. المغرب كيعاني السنوات الأخيرة من ندرة المياه، واش ما كتشوفوش بأن هذه الخرجة لهذه المنطقة ديال العين الزرقاء كتعتبر حملة تحسيسية للمعرفة والتعرف على أهمية الماء؟ إذا حاولنا بحكم أن المغرب اليوم كيعيش في السنة السادسة من الجفاف ديالو، اخترنا أن يكون هناك رسائل من أجل عقلنة تدبير الماء. اخترنا هذه المنطقة فيها الماء لأن هما جاوا من مختلف مناطق المغرب، وأكيد فهم يكابدون الويلات ديال التغيرات المناخية، والرسالة ديالنا كانت لهم واضحة من أجل المساهمة في الاقتصاد على الماء من خلال السلوكات البيئية السليمة ديالهم في التصرف مع الماء. فؤاد ظريف من جمعية مدرسي علوم الحياة والأرض. إذا اليوم جبنا تلاميذ المشاركين في الرياضة الوطنية المدرسية لمنتجع الزرقاء، وبينا لهم أولا الأصل هذه الكلمة اللي هو الأصل ديالو ماجي من كلمات لا شاركة ولا شاركة. إذا الزرقاء هو تحريف لهذه الكلمة لا شاركة، واللي كيعني البركة أو الحفظ المائي. إذا هنا المنطقة كما كنشوفوا كاين جوج ديال الأحواض المائية. هذه الأحواض المائية كتغذى إما من عيون أو من الواد. إذا الواد كيعطي الشلال، والعيون إذا كتغذي هذه المنطقة هذه. ناحية ديال التشكلات الصخرية والناحية الجيولوجية كاينين جوج ديال التشكلات الصخرية اللي هي التشكيلات الكلسية في الأعلى، وكاين في الأسفل ليغوماريد. وفي منطقة التماس بين التشكلات كاين هناك واحد الخط اللي فيه كيتنتج العيون. من ناحية ديال التنوع البيولوجي فالمنطقة غنية بنباتات اللي هي عديدة ومتنوعة وفريدة من نوعها وخاصة بهذه المنطقة هذه. كذلك بالنسبة هناك على بعد بعض الكيلومترات كاين واحد المغارة، وهذه المغارة فهي نتجت عن تفاعلات ما بين المياه المحملة بثاني أكسيد الكربون، واللي عطات تشكلات كتسمى بتشكلات الكارستية أو الكارت. ومن خلال الحفريات والآثار والتنقيبات اللي تمت في هذه المنطقة هذه بينت على أن الإنسان كان متواجد هنا قديما، وكاين تميل الوجود ديالو للعصر الحجري الحديث أو كذلك في العصر البرونزي. منتجع الزرقاء كينتمي لجماعة الزيتون، ويبعد على تطوان بحوالي 7 كيلومتر. اولا وقبل كل شيء كنبغي نشكركم كاملين، نبغي نشكر الاوتور ديالنا، الاوتور الاخرين. صراحه هاد الناس هلاو فينا، والله هاد الناس هلاو. كنبغي نشكركم اول شيء اولا قبل كل شيء، وما كرهناكمش كاملين تجيو عند الناس. دقيقة. مرحبا بكم عندنا في الصحراء، والله في أي وقيته مرحبا بكم، والله الناس ديال الصحراء كرامة، والله الله يحفظكم. آخر حاجة ما كرهاش تلاقاو من بعد إن شاء الله.